السلام عليكم. هذا الفيديو جيت نشارك معكم العراضه ديال بنتي ياسمين بالعقيقه ديالها والعراضه اللي درت الرجال. ما يمكن تشوفوا اي حاجة بانت لكم هنايا، انا دايرها نهار قبل باش يبقى ليا الوقت للغد ديال العراضه فاش نصاوب بهم الطبالي، تنحاول نزواق، تيبقى لي غير داكشي ديال الزواق. كما البسطيله كما تشوفوا معايا راه تنمونطيها انا نهار قبل. البسطيله جات ما شاء الله، جات زوينة. والورقة ديال الفيلو، انا اغلبية تنستعمل الورقة ديال الفيلو، هي اللي تتعجبني الصراحة كاع من جميع الورقات الاخرين ديال الفيلو، واخا راه صعيبة هي في الخدمة ديالها ولكن راه تتجي واعرة. هنا كسكسو خلاص راه شرملتو كلشي، دايرة فيه داكشي ديالو كامل، غير صافي حطيته على جنب. البسطيلات درتهم في الثلاجة، الكريمة ديال الكسكسو حتى هي، سميتو ال flan حتى هو صوبته، كلشي صوبته نهار قبل من غير اللحم شرملته ميتا الغد وعيد عاد حطيته في الصباح وطيبته. هنا كما تشوفوا حطيت كلشي قدامي باش نعرف كل حاجة ديالاش، باش ما ننساش باش ما نتلفش. هنا ايمان ما شاء الله على ايمان، ايمانات بجوج، ايمان لولو وايمان ترموميكس. قال لي والو امينه غادي نجي وغادي نعاونوك parce que نتيا راه باقي نفيسة، راه بزاف عليك هادشي اللي درتي. الله يحفظهم والله يجازيهم بالخير. هنا ايمان تتعمر لنا التمر باللوز والنكهه ديال ال pistache وصافي. المهم بالنسبة للطبله، الطبالي كما تتشوفوا هنا، الطبالي اغلبية كلشي كومونديتو من امازون، كلشي درتو jetable. حطيت لهم المكسرات مع التمر وحطيت لهم العصير، العصير خلاص ما بانش هنايا وصافي. مع هاد الوقيته فاش نصور راه دخلوا شي رجال لقاش نعرفهم، ماشي علاش صورت بالزربه ايوا صافي. المهم هنايا اللحم جا، اللحم جا الزبدة ما شاء الله، جا واعر. هنا قالوا لي البنات لا والو ضروري خاصنا نصوروك مع يونس، نتوما اللي هادشي ديالكم كامل نتوما خاصكم تصوروا. ايوا صافي. هنايا ايمانات، لالات ايمانات الله يحفظهم تيصاوبوا في ال dessert. انا هنايا في هاد الوقيته هادي تنحط لهم في اللحم، مونطيت السفه ديال الكسكسو تتجي واعرة. السفه ديال الكسكسو الصراحة من الحوايج اللي تيعجبوني انا السفه ديال الكسكسو. وتنحط اللحيمات، اللحيمات كما قلت لكم جاو اش نقول لكم، جاو الزبدة، عرفتي طاب اللحم، طاب مزيان. ايوا وصافي وجا بنين الصراحة. ايوا وشنو اخرى عاوتاني؟ المهم الكواليس راه ايمان تتصور فينا، هداك الشيء جا زويون الصراحة، تيبان حتى الديكور ديالو هكا تيبان هداك الشيء غزال، ولكن بالحب. عرفتي فاش ديري شي حاجة وانتي عاجبك الحال وفرحانه ليه، يعني ضروري هداك الشيء تيجي زوين، لا سوا في الطياب سوا فاش تزوقي وكلشي، كلشي تيجي زوين. هنايا اللحم هذا من بعد ما حطينا ليهم هكايا جا زوين هكا الصراحة، تيجي هكايا هذا البلاطو تيجي هماوي في الحطه. صافي كما قلت لكم هنا ايمان راه تتصاوب في ال dessert، راه غادية معاه، وحنا راه ناشطات حنايا، راه المهم تيصاوبوا ناشطات وشي وحده شاده في الاخرى وغادا هكاك. المهم الله يحفظهم، الله يخلي لهم وليداتهم ويرضى لهم ان شاء الله في ساعة الخير ان شاء الله. هنا تنصاوب ال dessert من بعد ما ايمان صاوباتو، دابا راه عطيناهم ال dessert، تنقاد فيه وتنزوق فيه. كما تشوفوا ال plat ديال ال dessert حتى هو تيجي في هاد البلاطويات ovales، تيجي واعر، تيبان هماوي. هو راه ما تياخذلكش ال dessert بزاف parce que راه تتقطعيه، راه ما تياخذش ال dessert بزاف، راه غير شوية شوية وتيعمر البلاطو. ايوا هنا الحلوة خلاص، ضروري الحلوة ديال ايمان ما تنستغناوش عليها. الرجال خلاص درت لهم غير نويعات قلال. صافي هنايا اتاي، هذا اخر حاجة حطينا لهم اتاي ومع الحلوة. هنايا السي الحبيب تا هو ما شاء الله عليه، تا هو واقف، الله يكثر خيره والله يحفظ ليه وليداتو تا هو. ايوا صافي هذا هو اخر الفيديو. المهم تتمنىكم ديروا لي واحد التعليق وديروا لي واحد ال like تشجعونا، ودعيوا لبنتي ياسمين، الله يحفظ لكم وليداتكم.